مرحبا يا جماعة وأهلا وسهلا فيكم بفيديو اليوم يلي رح أحكي فيه عن كيف منقيس مستوى الزيت على الأودي الحديث وكيف بنعمل ريست لضوء السيرفس. أنا عندي هلأ حاليا أودي A7 موديل 2014. ما في على المحرك سيخ لعيار الزيت، بدنا نضطر نقيس الزيت عن طريق الكمبيوتر من جوا السيارة. خلينا نشوف كيف. إذا أول شي السيارة عنا هون مطفية، تمام. فراح نعمله اول شيء راح نفتح الاجنيشن بس، او بعض الناس بيسموه السويتش، تمام، من دون ما نشغل السياره. اول شيء من شروط قياس الزيت عليها انه المحرك يكون بدرجه حرارته الطبيعيه، حامي، يعني الزيت حامي، يكون درجه حرارته الطبيعيه اللي هي 90، تمام. فاول شيء راح نعمله بدنا نروح على كار عن طريق طبعا الماوس اللي هون. بنروح على كار، وفي عنا هدول الاربع زرار. الزر اللي تحت على اليسار اللي هو الكار سيستمز، بنكبس عليه راح نلاقي Servicing and Checks AC Driver Assist و Vehicle Settings. راح نروح على نكبس الزر هذا ونروح على Servicing and Checks. مثل ما انكم شايفين في عنا تاير بريشر والاويل ليفل. ننزل على الاويل ليفل. مثل ما قلت لكم هون عم يقول the engine must be warm to obtain an exact measurement. تمام. هلا هو هون قايس الزيت اوريدي، لكن هو بيقول لك مثلا راح تاخذ تقريبا دقيقتين او 3 دقائق لياخذ قياس الزيت. هون الزيت اوريدي قايسه. هو بالعاده بياخذ بس شويه وقتكم تقعدوا بالسياره تستنوه لحتى يقيس الزيت. طبعا هون السياره بدها زيت، مانا على الماكسيموم، فراح نضيف لها هلا زيت. اما بالنسبه للريست للسيرفيس فراح ننزل اللي تحتها اللي هي سيرفيس انترفلز. نكست اول تشينج لسه في عليها غيار زيت، لسه في وقت. فراح ننزل لتحت. في حال كان بدها غيار زيت نعمل لها ريست اويل تشينج انترفل، ولحالها ان شاء الله بتعمل ريست لغيار الزيت الجاي. هاي السيارة حاليا ما بتحتاج.